يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، الله تبارك وتعالى سبب عنده أن حث على العلم. الله تبارك وتعالى كحكمة عنده سول جوش دمارو قفافتوال وسهل له طريقه يوكت الماغنيا منقدنم أقرتو الله جوال ورتب على طلبه الأجر العظيم. عندنا وقت مفلق علم الكتاب والسنة قرآننا حديث ممار قفافتوال وكذلك منقدنم أقرتوتال وقت مفلقونم تلك هنا من دان الزقاج توتال. بل لا بكل دمه ورتب الوعيد الشديد أدقنيا هنا زاتشان أسكمتوال على من لم يعمل بعلمه بتمارو بما يستمروا بما يسرى سولاي دمو أيلنيا هنا زاتشا الله أسكمتوال. وحذر أن يكون العلم حجة على صاحبه. أستنقق الله تبارك وتعالى يتمارو تمرت يوك وقت سويو لي مرجان دايهون بس يوم القيامة قرآن تلقوا وقت قرآننا علم الكتاب والسنة حديث بحديث نمتعو القرآن حجة لك أو عليك. قرآن يوم القيامة لانت يكراكر اللهال شفعي هونهال ويدب بانتلاي حجة عليك بانتلاي مسكر بهال فضيحة توارد الله. سلازي بقرآن قال سرة بحديث قال سرة بسمه باوكو قال سرة بلاء نراس مصيبة. يوم القيامة سويوا يتيقال يوم القيامة الله تبارك وتعالى قرآن استمروها حديث أوكهل سمتهل درسوهل هل عملت به سرتهبتال ويس زنبلا سمتن وندال سما. سبحان الله اندال سما اندال أيه. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. انداتون النزا سمتون اندال سمو اندال أوكوت ونبذوه وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. الله يهودو جنسي وقس خبستوا هلاجو عندما يقول لا إله إلا الله. هي كباد كون زاري العمل بالعلم بتام عن سؤال زاري سووش أو قالوا ينبى الوقت يلم فريق يلم. يوم القيامة الله تبارك وتعالى إذا كان يوم القيامة ينزل إلى العباد. الله تبارك وتعالى يوم القيامة ودباروتش وردال يقضي بينهم بمكاكلاتشو فرد ليست الله يوردال ودباروتش. نعم. وكل أمة جاثية كلهم سوف تنبرككال ينبرككال. فأول ما يدعو به رجل جمع القرآن مجمرة نائم مبالو قرآن تمارسونه قرآن سبسبه قرآن حفظ سو نائب بالال الله اللون سو يناقر الله ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه. كنا أنتست عندهم سيلم الله بيناقر ونجي ليس بينه وبين الله ترجمان. بسنا بالله مخاكل من ما استرقامي ساينور يناقروال كلهم يناقرال كلهم يناقرال عند باند. الله تبارك وتعالى حساب يا رجال الله قرآن سبسبسون نائب بالال ليلنياو ورجل قتل في سبيل الله من قتل شهيد هنا سوم نائب بالال ليلنياو ورجل كثير المال بزو ገንዘብ የነበረው መስጊድ ሲሰራ ምስኪን ሲያበላ የነበረው ሀብታም ና ይባላል። ሶስት ሰው ይጠራል።
كذا بوهلا هلون كمتا بوهلا فيقول الله للقارئ ألم أعلمك القرآن قرآن لا استماركهم وي ما أنزلت على رسولي بملك تنيا إلى يا وردكتن قرآن التماركم نبر وي ألا استماركهم وي قال بلا يا رب أو استمرهنيال قرآن ما بتجويد سكراين نبرو استمرهنيال قال ماذا عملت فيما علمت بوكو من سراه تياكي كونوي ملسو ياندان داچين نگه من ملس يونال سبحان الله من سرهبت ماذا عملت بما علمت بوكو من سراه قال مسكين قال كنت أقوم به آناء الليل وآناء النهار يعني ما تنكن سسرابت نبر يقوم بتالوال إيجن هندنا يسمولين يولين بشتاء البربت إيزويه فيقول الله له كذبت أنت واشتهل وتقول له الملائكة كذبت ملائكة الله أنت قتلوه وشتهنو إلوثال ويقول الله نقل من الوال بل أردت أن يقال إن فلانا قارئ فقد قيل ذلك إيكو إكلي قارئ نبر دائي نبر إندبال نبر يكرهو يتماركو تبلوال دنيا لاي كذاب شهيد يبال الشهيد يا رب من قد لاي تقادل كسكت موت أنت ما جغنا اندتبال نبر تبلوال يا بمثال هبتام صدقة سجي هبتام شر اندبال تبلوال كذاب وهلا رسول عليه الصلاة والسلام حديث رجم حديث حديث أبو هريرة إيازورو تنستون من ناقرون حديث كذا رسول عليه الصلاة والسلام برقول بتاجو تنبرككو منالو يا أبا هريرة حديث سياسة في نبرو أنت أبا هريرة هوي أولئك الثلاثة إنذي سوج مسلموش نبروكو كمسلموش مرت مبالوت سووش نبرو أول خلق الله يمجمرة يا الله فطرتناچو تسعر بهم النار يوم القيامة إسات متكنا تلباچو كنذي سووش نو وقودها الناس والحجارة دنگاينا سونو جهنم مكتاتلو مكتاتياو እነዚህ ናቸው ምንድነው በሚያቁት ነገር አልሰሩትም ነው ቢሰሩትም ኢኽላስ የላቸውም ነው ሪያ ሱምዓ ሽርክ ስራቸውን አበላሸባቸው الشاهد بارك الله فيكم በሰማነው ነገር መስራት አለብን وكذلك رسول عليه الصلاة والسلام حديث أبي برزة لاي من بلوال لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى تسأل عن 40 يوم القيامة يعند باريا اقروا كأرض المحشر كذا ميدا أين كساكسم أرات نقر اسكت تيك درس عن عمره فيما أفناه عمرهن بمن جرسكو حياتهن 3 4 5 6 عامات أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير 6 عامات على ذرناكم من سرابت 3 عامات من سرابت وعن جسدي فيما أبلاه إهين جسمون سقاون أتنتون بمن دنيا جرسوا بكواسنا بروجانو بدنيا لله تبارك وتعالى سجود ركوع درجهنا جرسك ويس بمن دنا ملسو من ملس يوم القيامة وعن علمه ماذا عمل فيه الشاهد هنا بوكته من سرابت حديث سمته نبر كأسر بحالا بكلي مسجد لاي حديث سمته نبر قرآن سمتها لي الله ننقذ حجة درسوها من سرابت لا إله إلا الله وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه جنزبهم كيت اندامتا انديت اندامتا
እንዴት ወጪ እንዳደረገ ይጠየቃል ጥያቄ አለ ወቂፉሁም ኢነሁም መስኡሉን ይቁሙ ይታገዱ ይጠየቃሉ ለጥያቄ መልስ ያስፈልጋል استعداد ዝግጅት ያስፈልጋል ደግሞ ይደብራል እኮ أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون أبو صداعي كهنا أستاذ كهنا الشيخ كهنا ما يسرابت كهنا كبادنا سووچن يازال راسو أي سرام يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون ما يسروتن من لمن ما تسروتن من تناقروت الله زند بتام كبادنا إيه نعم أبو سو أوكم ما يسرابت كهنا وعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن إيه قتم دنبر ما لف اللبت نقرقن نزا أوقات نوراتشو بأوقاتاتشو ما يسروا سووج كتاوت أملاكي كدمو يكتلوا إلى القطاميو نقرقن إيه قتم يتفلق دنبر بيالف ما لف بنوربتم وجه اللونه وجه اللو نزا يجمع حديث النبي سوستوج إساتي كانت لباتشوال كمل الحديث مالنا نعم بوقت دمو مسرات بركانو بركة عند حديث سما كسره بث بركانو عند حديث من يونم عند وقت من يونم ولو أن كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما بمي قصص بمي نقرات القرآن حديث بسروبة نورو يتشالي يون الله شو نبر خير يون الله شو نبر بمي سموت نقر بسرو نورو بمكرو بالتكمو نورو لأنسو يتشالي يونا شو نبر نعم يمين نقرات القرآن حديث أنت بلو نورو بسروبة فإذا أزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم الله أنت بلو ملك تنيان أنت بلو بسروبتي تشال نبرنا فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب يلبي عقل بالبيتنا سمتم مسراسو الله أسدستاچو باروچن سمتم مسروتنا الله تبارك وتعالى فيتبعون أحسنه قرآن حديث مكتلو نعم حديث عبد الرحمن لاي حسين بن عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه عند كان جبير بن مطعم مبال صحابة اسوزن دنبره حديثه رجمنه كتاب التوحيد لاي توسطوال مارثنا نعم إيه عبد الرحمن مبالو لليت لاي نبرنا كواكبت ودكو نبر مدين لاي يطيقوال مانو يماتا يودكون كواكبت مانو يايو ይላል እኔ አይቼ ነበር አለው ነገር ግን በዛ ሰዓት ለአላህ ለመስገድ አይደለም የተነሳውት አለ ያሺ በዚህ ሰዓት ምን አስነሳ ሲለው ጊንጥ ነድፎኝ መርዛማ ነገር ነድፎኝ ነበር አለ እሺ ምን አደረክ አለው استرقيت ሩቃ የሚያደርግልኝ ሰው ፈለኩኝ አለ ሩቃ የሚያደርግልኝ ሰው ፈለኩኝ አለ ሩቃ አስደረኩ አለ وما حملك على ذلك ايش ሩቃ ለማስደረግ እንድትሮጥ እንድትሄድ ያደረገ ምንድነው ሲለው ሐዲስ ሰምቼ ነው አለው ሐዲስ ሻዕቢ የሚባል ሐዲስ ሰምቼ ነው ምንድነው ሐዲሱ ነገረው ከዛ በኋላ ምን ይለዋል قد احسن من انتهى الى ما سمع يسمعون ነገር ወደ ሐያቱ ወደ ተግባር የለወጠ ሰው በጣም አሳምሯል አለ አሻይድ ሰምቶ መስራት ትልቅ ነገር ነው نعم ሰርቶ على መስራት ግን العلم بلا عمل كشجرة بلا ثمر እውቀት ኖሮ ያለ ስራ ልክ ዛፍ ነው ፍሬ የሌለው والوالد بلا ولد
ወላጅ ይኖራል ልጅ እንደሌለው እንደዛ ነው ፍሬው ስራ ነው እውቀቱ ራሱ ይተናል በረካ ይሄዳል حتف العلم بالعمل فإن أجابه وإلا ارتحل ولا مش بيقولوا حتف العلم بالعمل وقته نا يلوال سران نا سرابتنا إيش بلو كسر يسأل وإلا ارتحل تنستو يدال وقت يسأل أنت زند مش سرابت كهونا ما سرابت كهونا كن كبادنا سووችን የሚመክር ሰው ራሱ ማይሰራ ሰው ልክ እንደ ሻማ ነው ተብሏል ጁንዱ البجلي የሚባል رضي الله تعالى من ይላል مثل الذي يعظ الناس ሰዎችን የሚመክር ሰው ምሳሌው وينسى نفسه ራሱ ረስቶ مثل المصباح يضيع لغيره ويحرق نفسه ልክ እንደ ሻማ ነው ለሰዎች ያበራል ራሱ ይቀልጣል ይቃጠላል حسن البصري عليه رحمة الله من الهلال إذا كنت آمرا بالمعروف وده خير متاز سوكونك وناهي عن المنكر كما تفود متكرك إذا كنت آمرا بالمعروف فكن من أخذ الناس به وإلا هلكت راس سرتنو على بلا تود مع الله وإذا كنت ممن ينهى عن المنكر كما تومي كلكل سوكونك فكن من أنكر الناس له يا النجر بتأم يراك سوون اللبه وإلا هلكت أو انتفاض نوالا نعم وكذلك إمام أحمد زهد من بالكتاب لاي إن داور الراو يشرف أهل الجنة في الجنة على قوم في النار فيقولون ما لكم في النار وإنما كنا نعمل بما تعلمنا من اللي يا جنة سووج لأساس سووج من اللي لمن دنو أسات قباتشو يساس سووج لمن دنو وناتشو دلاتشوال يساس سووج من اللاتشوال لجنة سووج ما لكم في النار لمن دنو أسات قباتشو وإنما كنا نعمل بما تعلمنا إن يكو جنة قبانا إن أنت بمتاستمروا تنبري لاتشوال جنة جهنم قبتو كورا استماري وچو إن يكو جنة قبانا إن أنت بنقراتشون سرطن والو فيقولون إلى اللو إساتة قبوسو جناتشوكو إنا كنا نعلمكم ولا نعمل به مصيبة لا إله إلا الله استماريو جهنم التماريو جنة مصيبة سبحان الله نسأل الله العافية مصيبة روحي بوزو سووج حالات والله هذا لا تسكر النزينة أوقات ينورال قرآن حديث قروة حياة مامتات بس نقر منور أنسوال الله تبارك وتعالى إذن لن اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين